Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. واليوم جيتكم بune nouvelle recette نتاع la bûche درتها لكم au chocolat. C'est une recette بزاف سهلة وناجحة 100%. Il suffit juste تبعوا les étapes، تبعوا غاية étape par étape باش تنجحوا فيها. تقدروا توجدوها للغيفيون إذا تحتفلوا به. وجيست قبل ما نبداو في لا ريسيت ما تنساوش دو فوز ابوني، اكتيفي لا بتيت كلوش وخلوا لي ان بتي لايك. والمقادير اللي تسحقوهم بور فيغ لا جينواز. هنا عندي 100 غرام نتاع الفارينه، 25 غرام نتاع الكاكاو، 50 غرام نتاع الزبده ذوبوها تكون دايبه، ذوبوها في الميكرووند ولا او بان ماري، 100 غرام نتاع السكر. كيما عودتكم توجور لي غاتو تاعي ما يجوش ترو سكري، وربع حبات بيض. وبور لو سيرو اللي نشمخو به لا جينواز غادي نسحقو 100 مليلتر تاع الماء و100 غرام تاع السكر. ودروك المقادير بور لا غاناش او شوكولا غادي تسحقوا 500 مليلتر تاع كريمه سائله طازجه كريم فريش ليكيد و250 غرام نتاع الماسكاربون. وغادي تسحقوا 150 غرام نتاع الشوكولا ليطالي نوتيلا ولا هذه المورجان، سي ان دوب نتاع النوتيلا الي بون و موان شير. وغادي نسحقوا تاني حفنه نتاع اللوز ولا مكسرات اخرى اللي بغيتوها. وهنا pour la décoration غادي نسحقوا شوكولا نوار باش تذوبوها، de la pâte à sucre وهاد لي باتوني en شوكولا de la marque امادا ولا واحد اخرين. وغادي تسحقوا دي بايت دوري alimentaire bien sûr. ودروك نبدو في l'étape 1 de la recette. séparez les blancs des jaunes، ديروا بياض البيض وحده dans un bol de préférence تاع لو pétrin، ولي جون ديروهم وحدهم dans un autre bol. زيدوا قرصه ملح مع لي بلون نتاع البيض وبداو تخلطوهم بالبيتران فيتاس قليله، ومن بعد قعدوا تزيدوا بشويه. وفي لو بول زاوز زيدوا السكر مع صفار البيض وخلطوا بالفوي ولا بالباتور حتى لو ميلانج يدوبل دو فوليوم ويولي بلو كلير، يولي بيض. ومن بعد زيدوا الزبده دايبه وخلطوا بلو فوي تاني، خلطوا لو ميلانج غايه. ابري لي بلون اون نيج يكونوا طلعوا لكم، حبسوا التخلط فيهم وجيبوا صفايه ولا غربال وغربلوا الكاكاو مع لا فارين. الفو تغربلوهم باش لا جينواز تاعكم تجيكم ليس اي سان غرومون. ومن بعد خلطوا لو ميلانج ديليكاتمون حتى المقادير الجافه يدخلوا بيان في لو ميلانج. ودروك غادي تزيدوا لي بلون مونتي اون نيج وقعدوا تخلطوا سوا بلو فوي ولا جيبوا اون سباتول. شواله خلطوا غير بشويه ديليكاتمون pour ne pas casser les bulles d'air ولا جينواز تاعكم تجيكم خفيفه وموالوز. وبعد ما دخلتوا كاع هذاك لو بلون اون نيج في لاباط، جيبوا اون بلاك كي فا او فور recouverte de papier cuisson. ديروا ورق الطهي فوق البلاطو تاع الفور وحطوا فوقها هذاك لاباط تاعكم، و avec une spatule بلاطوها غايه وسقموها على شكل مستطيل كبير de la même hauteur. ودخلوها طيب الفور كنتو ديجا سخنتوها على 180 درجه لمده 10 دقائق با بلوس. ودروك نروحو نوجدو لو ميلانج تاع لا غاناش تاعنا. غادي دون ان بول اللي تخلطوا فيه دو بريفيرونس تاع البيتران ولا خدموا بلو باتور باش تطلع لكم لا غاناش غايه. ديروا في هذاك لو بول لا كريم فريش ليكيد تاعكم مع الماسكاربون، حطوا لو فوي اللي تخلطوا به داخل لو بول ودخلوهم للكونجيلاتور لمده 30 دقيقه باش لا غاناش كي تخدموها تطلع لكم فاسيلمون. ودروك نروحوا نوجدوا لو سيرو بور امبيبي لا جينواز تاعنا باش نشمخوها dans une casserole. حطوا السكر مع الماء وخلوهم لمده 10 دقائق. كي تشوفوهم يغليو وخطروا شويه لو ميلانج ولا لاسبي تاع لو سيرو، طفوا عليه النار ولا جينواز يكونوا فاتوا 10 دقائق وطابت، اقلعوها ما تزيدوا لهاش الطياب فوق 10 دقائق. وهكاك سخونه جيبوا هذاك لو سيرو الثاني يكون حامي
وافيك ان بانسو شمخوا لا جينواز تاعكم بارتو فوق لا سيرفاس. ومن بعد دخلوا هادوك لي زاموند تاعكم غريي او فور لمدة 1 ل 5 دقائق، حمروهم وابخي طحنوهم في لو روبو. ودروك غادي تجبدوا لو ميلونج دو غاناش تاعكم. غادي تشوفوا لو ميلونج كلي بدا يتكونجيلي لكم في لو كونتور سما سي بيان قلقوه. ودروك غادي تزيدوا النوتيلا ولا اون اوتر باتا تارتيني فوق هذاك لو ميلونج تاعكم ايا، وتبدو تخلطوا à petite vitesse ومن بعد تقعدوا تزيدوا petit à petit les vitesses. تقدروا تخدموا بلو بيتران كيما تقدروا تخدموا بالباتور. خلطوا لمدة 5 دقائق باش لا غاناش تطلع لكم غاية وتجي موسوز كيما راكم تشوفوا. تجيكم لاسبي دون كريم سوبر ليجير. ومن بعد بلا سباتول طلصوا فوق هذاك المستطيل تاع لا جينواز بارتو. خلوا لي بوردور ما ديروش كيفي، خلوا لي بوردور شويه فيد باش كي تلووا لا جينواز تاعكم لا غاناش ما تخرج لكمش. انا كترت ان بو ترو دونك ما ديروش كيفي. ولوها ديليكاتمون غادي تنقلع فاسيلمون من البابي كويسه. اذا طيبتوها مليح جوست سو كيل فو وشمختوها غايه بلو سيرو ما يوقع لكمش ان بروبليم في لو رولاج، ما تتهرس لكم لا جينواز ما والو. ومن بعد جيبوا هذيك لا غاناش وفو زيتالي هكا جينيروزمون فوق لا بوش تاعكم ولا لو غاتو رولي. غادي تطلصوا ان بو بارتو فوق الطبسي مي سي با غراف. ابري فو نيتوايي وغي تكملوا لا غاناش دخلوها او فريغو. و انتر طون غادي نصنعوا لا ديكوراسيون باش نزوقوا لا بوش تاعنا. الوغ غادي تجيبوا هادوك لي باتوني شوكولاتي وتحطوا واحد فوق طبسي ريكوفير دو ورق الطهي باش ما يلصق لكمش كي يبس. ودوبوا الشوكولا ديروها في ستيلو اليمونتير وديروا هكا رسموا فوق هذاك لو باتوني ان سابان كيما راني ندير. عمرو غايه كاع لي ترو من بعد سوبودري دو بايت دوري وخلوه دو كوتي باش يبس. وجيبوا دروك لا باتا سكر. غادي نوريلكم كيفاه تصنعوا دي كادو بور ديكوري لا بيش تاعكم. اقلعوا شويه من لا باتا سكر دويره صغيره فولا رولي في يديكم ديروها دويره ومن بعد بصبعكم سقموها على شكل ان كاري. حطوه دو كوتي وجيبوا شويه من لا باتا سكر انكور بيضه وفو رولي هكا ديروا دي بودان ولصقوهم فوق هذاك لو كاري على شكل زائد في كاع لو تور باش تصنعوا لو شكل نتاع لو كادو. ومن بعد قصوا هذاك لو بودان على شكل شرائح صغار باش تصنعوا لي بوكل تاع لو كادو. غادي تصنعوا 6 وتلصقوهم من الفوق فوق هذاك لو ريبون هذاك الزائد باش يجي لو بابيون نتاع لو كادو. نخلي لكم الرابط الفوق تاع لا ريسيت دي بسكوي كادو اللي درتها لكم نوري لكم لي ديتاي كيفاش نصنعوا لو كادو بلا باتا سكر avec كاع لي ديتاي و لي زيتاب تشوفوهم خير. نخلي لكم الرابط الفوق في لو بتي. سي لي ميم زيتاب سي جوست هذا ان كادو صغير بور ديكوري لا بوش والاخرين كادو بسكوي. وجيبوا لي بايات سي فاكولتاتيف عطيتكم جوست اون ايدي وسوبودري هذوك لي كادو تاعكم من الفوق. وزدت صنعت واحد اخر ودرت لو ريبون بالروج وبالفير لي كولور دو نويل. ومن بعد خرجوا لا بوش تاعكم من الفريغو تكون عاد مازال ما بردتش غايه. شوفوا هذاك لو سابان شوكولا كي قلعته فاسيلمون من البابي كويسون ويبس لنا غايه. دروك جيبوا النوتيلا حطوها في هذاك لو ستيلو اليمونتير وديروا الشرطات فوق لا بوش تاعكم جوست بور ديكوري. ومن بعد رشوا من الفوق بشويه لوز مطحون فوق الشوكولا وبلاصوا لا ديكو تاعكم السابان ولي كادو ودخلوها في الفريجيدير لمده ليله كامله. لازم تبات لا بوش في الفريغو قبل ما تاكلوها حتى لو لوندومان باش لا غاناش تشد روحها غايه وتجيكم بلو بون في لا ديغوستاسيون.
Et voilà, رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم la recette et que راح تسيوها surtout. وإلا سيتوها ما تنسوش تجو تقولوا لي الرأي تاعكم تحت في les commentaires. بارطاجي هاد لا فيديو مع كاع الناس اللي تعرفوها وروحوا تابعوني sur mes réseaux sociaux Instagram, Facebook و تيك توك. je suis plus active على الانستغرام. نخليهم لكم مكتوبين هنايا ولتحت في لا barre d'infos. ما تنسوش تخلوا لي un petit like pour me soutenir. Bonne année à tous ونتلاقاو dans une autre recette.